Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديال راني نكملوا فيها le deuxième chapitre اللي هو la composition chimique de la cellule. ديك المره قلنا بلي غادي نشوفوا les molécules organiques و les molécules inorganiques. هاد la vidéo غنهضروا فيها على les molécules organiques وغادي نشوفوا les glucides, les lipides, les protides ou les acides nucléiques. غادي نبداو tout d'abord بلي glucides. ما كاينلاش نبقى نهضر بزاف باش ما نعطلكمش. شنو هما les glucides? Les glucides ce sont les sucres, هما السكريات. هما des assemblages plus ou moins longs et linéaires formés par polymérisation des oses. شنو كيعني هادشي؟ كيعني بلي باش نحصلوا على واحد الجلوسيد واحد السكر لي السكريات لي سكر شنو كيوقع منين كيجيونا من دي زوز. شنو هما دي زوز؟ لي زوز هما سكريات البسيطه، يعني سكر كيكون مكون من موليكول وحده. هاد لا موليكول مكونه من الكربون الهيدروجين والاكسجين، هاد ثلاثه ذرات. هاد لا موليكول كتكون هاد لا موليكول اونيك اللي كتمثل السكر البسيط، كتوقع عليها بالمره بوليميريزاسيون، يعني وحده كتلصق في وحده وحده كتلصق في وحده وحده كتلصق في وحده حتى كيكونوا لينا واحد الجلوسيد، واحد لاشين اللي هي كبيره وهو واحد السكر مركب. شنو هما لي رول ديال لي غلوسيد؟ خصنا نعرفوا لي رول ديالو. لي غلوسيد هما سون سورس دينيرجي بور لا سيلول، يعني مصدر الطاقه بالنسبه للخليه، ستوكاج دينيرجي تخزين الطاقه. كيدخلوا في التركيبه ديال الاحماض النوويه parmi les constituants des acides nucléiques و aussi les constituants ديال لي سيلول، مكونات ديال الخليه. مثلا في الخليه النباتيه في سيلول فيجيتال كنلقاوه في لي غرين وفي لي توبركول بحال توبركول دو بوم دو تير، كيكون فيها لاميدون هو سي ان سكر كومبلكس. وبالنسبه لا سيلول انيمال كيكون في لا سيلول مسكولار. On distingue les oses, les dioses ou les polyoses. غادي نشوفوا شنو كنقصدوا بكل ترم من هاد لي ترم هادو. Ce sont des notions qui sont importantes. Pour les oses راه قلنا بلي هما السكريات البسيطه. Ce sont des monomères du glucide. monomère يعني mono شي حاجه وحيده، une seule molécule ديال الجلوسيد. كتكون عندهم سواء ان ستركتور هكزاغونال ولا بنتاغونال. هكزاغونال يعني سداسي على شكل سداسي سيكل A6، و بنتاغونال خماسي سيكل A5. بوغ لي زوز كيخصنا نعرفوا لي 4 برينسيپو اوز اللي خصنا نعرفوهم. كاين لو غالاكتوز، لو غلوكوز، لو فركتوز اي لو ريبوز. هادو مهمين كيخصنا نعرفوهم، كيسولونا عليهم في لي زيكزامان. بالنسبه لو غالاكتوز كيكون في لو لي، ولكن ما كيكونش على شكل غالاكتوز ولكن بلوتو على شكل ديال لاكتوز. لو لاكتوز حتى هو سكر ولكن ماشي اوز، ماشي سكر بسيط. لو لاكتوز ملي كتوقع عليه حلمه يعني كنفكو لي موليكول اللي مكونين هاد اللاكتوز كنحصلوا على الغالاكتوز. بالنسبه لو غلوكوز كيكون ستوكي في لي سيلول فيجيتال في لاميدون، ولا سو فورم دو غليكوجين في لي سيلول انيمال. بالنسبه لو فركتوز هو لو سكر دو فروي، alors que le ribose هو اللي كنلقاوه في كومبوزون من parmi les composants ديال l'ARN la ATP لي NADH. كيكون لينا سوا l'ARN كيكون داخل هو واحد من بين المكونات ديال l'ARN la ATP لي NADH وبزاف ديال لي موليكول اخرين. هادو كانوا هما لي 4 برينسيپو اوز اللي كيخصنا نعرفو. بالنسبه للغلاكتوز الجلوكوز والفركتوز عندهم لا ميم فورمول بروت C6H12O6 كاملين، وبالنسبه للريبوز C5H12O5. دابا غادي نمشيو نشوفوا بعض الخاصيات اللي كيتميزوا بها هاد لي سكر هادو. نشوفوا شي حاجات بلوتو شيمي، وراه غادي تقراو هادشي في شيمي اورغانيك في الاس 2، ولكن ما فيها بس اذا خديتو فكره دابا. بالنسبه لهادشي اللي غادي نشوفو، حنا غنشوفو غير ليكزامبل ديال الجلوكوز، وراه نفس الحاجه كتطبق على الفركتوز الغيبوز الغلاكتوز اي سكر بغيتو. احنا غادي نخدمو غير لو كام ديال لو غلوكوز. انا راني ديجا كنت بديت فيديو بريباريت كون فو فوايي هنايا في التصويره. هذه هي لاشين لينيير ديال الجلوكوز كنسميوها الريبريزونطاسيون دو فيشر، وحنا خصنا نوصلوا لا ريبريزونطاسيون دو هاورت اللي هي لا فورم سيكليك. كناخذوا ديك لاشين وكنقلبوها كامله، كنحطوها دون فاسون اوريزونتال، وكناخذوا تو سكي ا دروات في لا ريبريزونطاسيون دو فيشر كيرجع اون با. منين كنقلبوا هاد لاشين
la représentation de aorte كاع داكشي كيكون à droite كيكون en bas اللي à gauche راه غيجي en haut. Voilà. On numérote les carbones pour faciliter la tâche. قلنا tout ce qui est à gauche qui يرجع en haut. Par la suite, pour faire باش نرجعوا هاد la forme linéaire sous forme de cycle, هاد le OH اللي لاصق في le carbone 5 كيخصو يمشي تليا مع le carbone 1. غادي توقع واحد la liaison entre OH اللي في le carbone 5 و le carbone 1. Donc غادي نحاولوا نديروا une petite torsion لهاد le cycle، يعني غادي نحاولوا نعوجوه واحد شي شويه باش نقربوا الصوره ديال السيكل، نقربوا لينا الصوره ديال السيكل en respectant toujours ce qui est en bas, ce qui est en haut. Voilà, carbone 5. Le carbone 5, il est lié au CH2OH ou l'OH. Toujours, on écrit ce qui est en bas. Maintenant en bas, on a درنا غير واحد لا بيتي torsion بحال عوجنا هذيك لاشين اللي كانت هكا اوريزونتال، عوجناها واحد شويه. Voilà, sur le carbone 5 on a une liaison مع CH2OH ou une autre liaison مع ال OH. D'abord le O doit se lier le carbone 1. غادي نديرو رابطه ما بين داك الاكسجين وداك الكربون الاولاني. داك الهيدروجين غادي تحيد بيان سور حيت ما يمكنش الاكسجين يدير 3 ليزون، وحتى ملي غنديروا ليزون ما بين الاكسجين والكربون، الكربون غيوليو عنده 5 ليزون، داكشي علاش بلاصه لا دوبل ليزون كتولي عندنا غير سامبل ليزون و الهيدروجين ساتاش للاكسجين حيت الاكسجين كيخصو ديما يكون عنده جوج لي ليزون. راه vous allez voir هادشي اون ديتاي في لا شيمي اورغانيك، غادي ديروا ان تي بي فيه هادشي كامل وبالضبط الجلوكوز نيت صافي. فوالا غادي نعاودو نرسمو السكل باش يبان لينا داكشي واضح. لا فورم هكزاغونال كتبان، راه عنده 6 ديال لي كوت. كنعاودو نكتبو داكشي كامل سكي اون با سكي اون هو. دونك سي كلير. maintenant نشوفوا هادوك لي تروك اللي قلت لكم. عندنا هنا لو او اش ديال لو كربون لافون ديرنيي، يعني الكربون اللي قبل من الاخر. الا كانت الاو اش ديالو ادروات كتسمى لا كونفيغوراسيون دي وكتسمى ديكستروجير، سيتادير بلي هاد لا موليكول ديال الجلوكوز راه كديفينا لا لوميير بولاريزي لا دروات. الا بغيتو نشرح لكم هاد لو برينسيپ هذا ديال لا ديفياسيون ديال لا لوميير خليوها لي في كومونتير وندير لكم اون فيديو عليه. المهم كتسمى ديكستروجير. الا كان اغوش راه لو ال ليفوجير، يعني راه كديفي لا لوميير لو بلون ديال لا لوميير بولاريزي فيغ لا غوش. من بعد هنايا عندنا في هذه الا كان عندنا لو او اش اون با راه اون دي كو سي الفا، الا كان لو او اش اون هو راه سي بيتا، وهكا كنكتبوا لا نومونكلاتور كيكون عندنا لو الفا بما ان او اش لتحت سي الفا. لو الفا دي غلوكوبيرانوز. بيران هو سيكل اسيس هكزاغونال، هكا كنسميوه الفا دي غلوكوبيرانوز. سي لو او اش الا كان هذاك لو او اش دابا اون هو غادي تسمى بيتا دي غلوكوبيرانوز دي، لحقاش راه توجور اون لو او اش اللي في الكربون اللي قبل الاخر راه لو او اش كيكون ا دروات، سي بور سا كنخليو ديما دي لو بيتا دي غلوكوبيرانوز. اذا كان لو او اش اون هو سي بيتا. الالفا والبيتا كيتسموا دي زيزومير. شنو هما دي زيزومير؟ دي زيزومير كيعنيو لينا هما جوج ديال لي موليكول اللي عندهم لا ميم فورمول شيميك، يعني C6H12O6، ولكن عندهم ديسبوزيسيون ديال الجروبمون في ليسباس كتكون ديفيرونت، او اش الفوق او اش لتحت ادروات اغوش وهكا. وبيان سور لي بروبريتي ديالهم راه غادي يكونوا ديفيرونت. هادو هما هادشي اون سو كي كونسيرن هادشي خصكم تعرفوا في هاد لي زوز. غندوزو دابا باش نشوفوا شنو هما لي دي اوز. دي سيتادير دو و اوز دابا حنا راه كنعرفوها. لي دي اوز سون فورمي بار لاسوسياسيون دو دو اوز، كيكونوا عندنا جوج ديال لي اوز كيتجمعوا مع بعضياتهم.
لا ليزون اللي كتربط لينا ما بين هاد جوج ديال لي اوز كتسمى ليزون اوزيديك. لي برينسيپو ديوز اللي كيخصكم تعرفوا كاين لو ساكاروز لو لاكتوز و لو مالتوز. لو ساكاروز هو لو سكر دو كويزين، السكر اللي كنخدموا به في الكوزينه هو لو ساكاروز. كيجينا من لو غلوكوز بلس لو فركتوز. ملي كتوقع اسوسياسيون ما بين لو غلوكوز و لو فركتوز كنحصلوا على ساكاروز. كاين لو لاكتوز. لو لاكتوز هو لو سكر دو لي كيكون ناتج على لاسوسياسيون ديال الجلوكوز مع الجلاكتوز. وكاين لو مالتوز هو لو سكر دورج ou bien de bière. هاد لو مالتوز كيجينا من لاسوسياسيون ديال دو موليكول دو glucose. Ou par la suite كاين les polyoses. Les polyoses ce sont des molécules de grande taille, c'est-à-dire ils sont formés par association de plusieurs oses كيكونوا لنا بزاف ديال les oses اللي كيترابطوا فيما بينهم وكيعطيونا هاد les polyoses. ou bien sûr كيكونوا liés par des liaisons osidiques. Les deux principaux اللي كيخصنا نعرفو sont des polymères de glucose, c'est-à-dire ils sont formés de glucose, de plusieurs molécules de glucose qui sont liées les unes aux autres par des liaisons osidiques. Qu'est l'amidon في la cellule végétale ou le glycogène في la cellule animale. Ce sont des polyoses. حتى هنا غادي نكونوا كملنا مع les glucides. لا فيديو الجايه غادي نشوفوا فيها لي ليبيد ولي بروتيد ولي اسيد نوكلييك. اذا جاتني لا فيديو طويله غادي ندير غير حاجه وحده، يعني سواء غير الليبيد مثلا. سينو اذا جاتني قصيره راه غادي نديرهم كاملين فيديو وحده. هادشي كامل غير باش تفهموا مزيان وباش ما تجيكمش لا فيديو طويله بزاف ويجيكم الملل. دونك او ريفوار، بون كوراج، حتى لا فيديو الجايه ان شاء الله.